بسم الله الرحمن الرحيم. مع رسمة جديدة من الرسم الفني والهندسي لطلبة المعاهد الفنية الصناعية، الشعب الميكانيكية والكهربية، ومع رسمة جديدة من العمليات الهندسية. معايا رسمة جديدة النهاردة فيها تماس من الخارج، قوس يمس دايرتين من الخارج وقوس يمس دايرتين من الداخل، وأيضا في خط محوري بنصف قطر، وفي محور يميل على المحور الرأسي بزاوية 30، ومحور آخر يميل على الرأس بزاوية 45. مجموع الدوائر عبارة عن 6 دوائر مرسومين، 6 دوائر قطر الواحدة منهم 8، مرسومين على محيط دائرة قطرية محورية. طيب أبدأ إزاي؟ طبعا برسم الأول المحاور بتاعتي. طب أنا عندي محور رأسي هنا أهو، محور رأسي أساسي ومحور أفقي، وفي محورين مايلين، يبقى أنا نقدر نرسم المحور الرأسي والمحور الأفقي. معاه دليل هنا رأسي ودليل أفقي عشان نثبت مثلثاتي عليه، ونبدأ نشتغل. هناخد كده محور. طبعا المحور يا شباب بيبقى يعني خطه أو الخط بتاعه خفيف. لو أنا جيت كده مثلا أهو محور أفقي، هنضطر نتقل المحور شوية بس عشان يبان في التصوير معايا. ده محور أفقي، ونيجي كده ناخد محور رأسي، زي ما أنا شايف كده. بعد ما خدنا المحور الرأسي وصلت للسنتر دوت اهوت، عاوز ناخد المحورين دول. المحور ده على زاوية 30 يميل على مين؟ على الرأسي. طالما بميل على الرأس بزاوية 30 طبعا هنثبت ده على الدليل الأفقي دوت، ونبدأ نحرك المثلث التلاتيني ستيني. طبعا يا شباب الزاوية دي 60 ولكن على مين؟ على الأفقي. لكن الزاوية دي 30، الزاوية اللي هنا 30 على مين؟ على الرأسي. يبقى أنا لو جيت كده هاخد زاوية 30. طبعا خط محوري، المحور بتاعي مايل بزاوية 30. طب المحور التاني مايل بزاوية 45، يبقى نثبت 30 60، ونحرك 45. طبعا مش هينفع نحركها كده، يبقى هنحرك المثلث كده علشان يجيب معايا. بس وانا بنحرك 45 30 60 ثابت معايا اهو. وديت عند السنتر، خط آخر محوري. بعد كده يبقى هنا 30 وهنا 45، يبقى الزاوية دي 30 والزاوية دي 45. نبدأ بعد كده يا شباب. طبعا أنا عاوز أوصل للسنتر دوت والسنتر دوت. أوصل لهم إزاي؟ يبقى السنتر دوت والسنتر دوت عبارة عن تقاطع المحور دوت مع المحور دوت مع المحور اللي هو على شكل قوس محوري. هذا القوس لو انا بصيت هنا هنلاقي ديت بتاعته R74. السهم ده يا شباب مركزه اهوت وR4 وكام؟ و70. يبقى انا هنجيب البرجل بتاعي ونقيس 74، نقيس 74 وناخد من هنا قوس محوري. القوس المحوري هيتقاطع مع المحورين اللي هما مايلين في كام نقطة؟ في نقطتين زي ما انت شايف كده اهو. ادي سنتر وادي سنتر اللي هو ده وده.
نبدأ بعد كده طالما وصلت للسنتر دوت والسنتر ده والسنتر دوت، نبدأ نرسم الدوائر بتاعتي. الدوائر بتاعتي هنا الدايرة الكبيرة البيان بتاعها ماسك من المحيط للمحيط، يبقى ده القطر فاي 60. يبقى أنا أفتح فتحة 30، أفتح 30 بالبرجل. الدايرة بتترسم بمعلومية نصف القطر طبعا، مديني القطر يبقى أفتح نص القطر. دايرة كاملة أهي. طبعا سن البرجل بتاعك لازم يكون زي سن القلم علشان يديك سماكة موحدة. الدايرة الصغيرة يا شباب، الدايرة الصغيرة الفاي بتاعتها 28، يبقى افتح 14، افتح 14 ونيجي في النص ونرسم الدايرة بتاعتي. في دوائر تانية، ايوه طبعا في دوائر تانية. الصغيرة ديت هنسيبها دلوقتي. نيجي في المركز ده نلاقي هنا نص دايرة وهنا نص دايرة، في نصين دايرة. النص الصغير دوت مش موجود باينه هنا، قطره او نصف قطره موجود هنا اهو، R10. يبقى نفتح 10 اللي هو الراديوس اللي هو نصف القطر، افتح 10 واجي هنا في المركز بتاعه واخد معايا طبعا هنا متماثلة، يعني الجزء دوت زي الجزء دوت. يبقى نيجي هنا وبنفس الكيفية ناخد أيضا نص دايرة مركزها دوت. طيب التانية R20 يبقى هفتح 20 ونيجي هنا وارسم دي كده بدايتها يعني، واجي هنا برضو واجي هنا وارسم دي كده برضو. تمام. طبعا الاتنين دول متوصلين ببعض ودول متوصلين ببعض ودول متوصلين ببعض. هنيجي هنا بالبرجل بتاعي وهركز بسن البرجل هنا وابدأ افتح فتحة من هنا لهنا اهي، من هنا لهنا، ونوصل دول ببعض، وبالمثل من هنا لهنا ونوصل ايضا دول ببعض، ونفتح ايضا من هنا لهنا ونوصل دول ببعض. طبعا طالما رسمك دقيق هتدي معاك رسم تمام. وبرضو نقيس دي المسافة ديت ونوصل دول بايه ببعض. في جزء زايد هنعمل له نوصل دي تاني، زي ما انت شايف كده. بكده يبقى رسمت معايا الجزئية دي كده اترسمت. فاضل لي مجموعة الدوائر الصغيرة ديت والقوس دوت والقوس دوت. القوس دوت بيمس الدايرتين دول من الخارج، الدايرة دي وجزء من الدايرة دي اساسا كانت جزء من دايرة لنص دايرة. طب تماس من الداخل، تماس من الخارج طبعا هنعمل عملية طرح يا شباب. تماس من الخارج هنعمل عملية ايه؟ طرح مين مع مين؟ مرة نصف قطر الدايرة، نصف قطر القوس، يبقى هذا القوس R82 يعني نصف قطر 82 بيمس الدايرة دي، الدايرة ديت الار بتاعتها 20، وبمس الدايرة ديت اللي الار بتاعتها 30، الفاي 60 بس الار 30. يبقى مرة طالما تماس من الخارج يبقى نطرح ايه؟ ار قوس. احسبها مع بعض كده. يبقى احنا اتفقنا ان القوس دوت 82 مرة هنطرح منه ارضي اللي هي كام ارضي يا شباب؟ الكبيرة R20 هيديني كام؟ 62 ايه ملي. هنفتح فتحة مقدارها 62
هنفتح فتحة مقدارها 62 ونركز في مركز الدايرة اللي نصف قطرها كام؟ 20. يبقى نفتح الأول فتحة 62 مللي، واركز فينا شباب في المركز دوت، اللي هو ده، وناخد ايه؟ القوس بتاعي لافف كده، يبقى مركزه هيبقى في الداخل. يبقى هنيجي هنا وناخد قوس. طيب نعمل ضربية تانية برضو نفس القوس، اللي هو القوس الكبير بتاعنا 82، هنطرح منه نصف الدايرة ديت اللي هي كام يا شباب؟ الدايرة ديت فاي 60، يبقى نصها كام؟ 30، هتساوي 0 من 2 هي ال2، و3 من 8 5، 3 من 8 5، يبقى 52 ايميل. هنفتح 52 ونركز في مركز الدايرة اللي نصف قطرها كام؟ 30. هنفتح 52 ونركز في مركز الدايرة اللي نصف قطرها 30 اللي هي دي يا شباب، اللي هي دي، ونقطع القوس اللي انا ايه رسمته. واضح ان هما الاتنين انقطعوا هنا اهو. هنعمل ايه بقى؟ هنوصل مركز تقاطع القوسين بمركز الدايرة الأولانية على استقامتها عشان نجيب نقطة التماس الأولى اللي هو التانجنت 1، ونوصل تقاطع القوسين مع بعض بمركز الدايرة التانية أهو عشان على استقامتها عشان نجيب تانجنت 2. يبقى أنا جبت بداية ونهاية القوس بكل سهولة. هروح في نقطة تقاطع المركزين ده القوسين، مركز القوس يعني، واخد فتحة من هنا لهنا، ونعمل عملية موائمة الأول عشان أتأكد. طبعا طلعت بالظبط معايا. هنوصل بعض، حصلت على مين؟ على القوس. بعد كده فاضل لي تماس من الداخل. قوس R25 يمس الدايرة ديت ويمس الدايرة ديت منين؟ من الداخل. يبقى هنجمع مين؟ R قوس مرة مع الأولانية، وR القوس برضه مع مين؟ مع التانية. هنعملها مثلا وليكن هنا هنقول له R القوس كام؟ 25. يبقى الاتنين دول منين يا شباب؟ من الخارج، عشان كده انا عملت عملية ايه؟ طرح. طب الاتنين دول من الداخل، يبقى 25 مرة هنجمعه مع ده اللي هو 30، ومرة هنجمعه 25 برضو مع مين؟ مع ديت اللي هي كام؟ R20. يبقى هيساوي 55 ملي، وهنا برضو 45 ملي. هنفتح فتحة 55 ونركز في مين؟ في مركز الدايرة اللي هي 30. 55 نفتح 55 نركز في مركز الدايرة نصف قطرها 30 طبعا اللي هي دي. طيب اللي هي دي يا شباب، القوس جاي كده، يبقى 100% مركزه هنا. يبقى أنا هنعمل قوسين. هفتح فتحة ثانية مقدارها 45 واركز في مركز الدايرة اللي نصف قطرها 20. يبقى افتح فتحة 45 واركز في مركز الدايرة التاني، واخد مين يا شباب؟ قوس. طبعا القوس دوت هنوصله بمركز الدايرة الأولاني ومركز الدايرة التاني. ليه الكلام ده؟ علشان نجيب نقطة بداية ونهاية القوس، أو النقطة اللي هيمسها القوس مع مين؟ مع الدايرتين زي ما انت شايف كده. يبقى دي تانجنت 3 مثلا، ودي تانجنت 4. هنيجي هنا في مركز تقاطع القوسين، مركز القوس يعني، ونفتح الفتحة دي كده
تكون هي نصف قطر القوس، ونواي طبعا جت معاك اهي، ونوصل ايه يا شباب ما بينهم، حصلت على مين؟ على القوس. طبعا الأبعاد بتاعتك لازم تاخدها بطريقة صحيحة. هنحاول نبينها أكتر بلون آخر. طبعا مش هنصحك إن أنت ترسم باللون دوت طبعا. أنا برسم بس عشان أوضح الأمور أكتر مش أكتر. لما تيجي تاخد القوس دوت بعده بتوصله من مركزه. يعني القوس ده عشان تعمل بياناته بتوصله منين؟ من مركزه. المفروض إننا بنوصله من مركزه. نوصله منين؟ من مركزه زي ما انت شايف كده اهو. هوصل كده، والسهم تحاول تخليه على قد ما تقدر كده مدبب. ار كام ديت؟ ار القوس دوت 25. نفس الكيفية القوس دوت انا محدد مركزه اهو بالعمليات الهندسية. هنيجي كده ونوصل من المركز بتاعه لهنا، ونقول له ار. الكتابة البعد بتنكتب مع اتجاه خط البعد. ار كام؟ 82. نفس الشيء الزاوية اللي هنا، الزاوية اللي هنا، الزاوية اللي هنا أنا ممكن أركز هنا بكده بالبرجل، وآخد مسافة من هنا زي ما أنت شايف كده أهي. دي طبعا بداية، ودي نهاية، ودي بداية، ودي نهاية. دي كام؟ 30، لكن دي 45 درجة. طبعا احنا عملنا الأبعاد وكنا نسينا مجموعة الدوائر اللي باينة معايا ديت الصغيرة ديت. مجموعة الدوائر دي يا شباب على دايرة محورية، على دايرة محورية. مجموعة الدوائر على دايرة ايه؟ محورية. بص كده ندقق مع بعض. مجموعة الدوائر الصغيرة دي على دايرة محورية. الدايرة المحورية جايب لي الفاي بتاعتها، الفاي بتاعتها 44. يبقى أنا هفتح البرجة الفتحة مقدارها 22 نصف القطر، وارسم الدايرة المحورية. 22 اهيت. واجي هنا ارسم الدايرة المحورية، يعني شرطة كبيرة ونقطة، شرطة كبيرة ونقطة، شرطة كبيرة ونقطة، شرطة كبيرة ونقطة اهي، عشان تتقاطع معاها. هنا بقى في نقطة مهمة جدا يا شباب لو نلاحظها مع بعض. هذه الدوائر في دايرة منها هنا، يعني أنا بالنسبة لي في سنتر أهو وسنتر أهو للدايرتين دول. طب بقية الدوائر أجيبهم إزاي؟ حاجة بسيطة خالص. لو أنا وصلت مركز الدايرة ده ومركز الدايرة دي هنلاقي كام زاوية؟ دي 1، أدي 2، أدي 3. يبقى الزاوية دي بين الدايرتين دول، والزاوية دي بين الدايرتين دول، يبقى أنا كده رسمت في كام زاوية؟ في 3. والتلاتة قد بعض مرسومين في كام يا شباب؟ في 180. يبقى نقسم 180 على كام؟ على 3، فالكام؟ فال60. يعني الزاوية دي 60، والزاوية دي 60، والزاوية دي 60. طب نرسمها ازاي؟ نرسمها بالمثلث التلاتيني ستيني. التلاتيني ستيني. هنيجي مثبت دي على الدليل الأفقي، ونيجي جاي كده بزاوية 30. خلي بالنا بقى شوية. 30 يمين اهي. هنحاول اهي هنقطع الدائرة المحورية دي، ونقطع الدائرة المحورية دي. يبقى أنا كده بالحتة ديت 30 عملتها 30 يمين. ننقل ننقل ناخد 30 جهة اليسار بالشكل دوت اهو. ادي 30 يسار، نقطع برضه ديت ونقطع ديت. طيب دي 30، طب دي كام؟ 30. طب 30
يبقى من هنا لهنا هتبقى 60. طب انا خدت 30، عاوز اخد ال60، يجي قالب بقى المثلث على الزاوية 60، ونيجي جاي على نفس السنتر ده يا شباب لحد ال60 ما تيجي، ونيجي قاطع كده، ونيجي قاطع كده. لو انت تلاحظ طبعا جبت كده، يبقى انا معايا 1 2 3 4 5 6 7 8. ادي 1 2 3 4 5 6، لا هما 6 طبعا، هما 6. احنا قلنا 60. طبعا في خطأ هنا عندنا، في خطأ بسيط، ان احنا ما قدرناش الزاوية مظبوط، برضو. احنا قلنا 3 زوايا، 180 على 3 فيها 60، يبقى المفروض زاوية كام يا شباب؟ 60. دي زاوية 60، ودي زاوية 60، 60 فوق 60 تحت. ناخدها تاني، ادي كام؟ 60. دي 60 ايه؟ يمين. نقلب كده، ناخد 60 يسار، زي ما انا شايف كده اهي. ادي واحدة وادي واحدة. يبقى انا عندي كده ادي سنتر وادي سنتر وادي سنتر وادي سنتر وادي سنتر تاني. ايوه هما دول. يبقى دول يا شباب. نيجي جايب البرجل بتاعي، طبعا هو بيقول لي هنا الدوائر بتاعتك ديت 6 دواير فاي 8. فاي 8 هنفتح كام؟ 4. نفتح البرجل 4، وناخد ايه؟ وناخد هنا دايرة، هنا دايرة، وهنا دايرة، وأيضا هنا دايرة، وهنا دايرة، وهنا دايرة. طبعا البرجل لازم يكون السنين قد بعض عشان ما يلفش منك. وهنا برضو دايرة. وبكده يبقى رسمنا الرسمة الموضحة معايا. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة، على أمل اللقاء بكم في الغد القريب إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.